السلام عليكم. اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نكملوا لا dernière partie de cours de la quantité de matière et la mole. بالنسبه للبروميير بارتي اللي كنا شفنا فيها la définition de la quantité de matière, la mole et le nombre d'Avogadro et la relation entre eux. درنا البروميير بارتي كاينه في لا فيديو في لا شين دي يوتيوب ايزلي. بالنسبه للدوزيام بارتي اللي كنا شفنا فيها la relation entre la masse molaire et la masse et la quantité de matière حتى هي كاينه في يوتيوب. بالنسبه للتلاميذ اللي مازال ما شافوهاش غتلقاوها في ميم شين اللي هي لا شين دو سونتر ايزلي. في هاد لا dernière partie غادي نشوفوا la relation entre le volume molaire et le volume ou la quantité de matière. donc قبل ما نشوفوا la relation اللي بيناتهم اول حاجه خاصنا نعرفوا c'est quoi un volume molaire. غناخدو مثلا واحد 3 بوتاي 3 ديال القنينات. القنينه الاولى غادي نديرو فيها القنينه بروميير بوتاي غنديرو فيها 1 مول دي اكسجين. في الثانيه غادي نديرو 1 مول دو CO2. في لا ديرنيير غنديرو 1 مول دو ديهيدروجين. دونك هنايا في القنينه الاولى درنا 1 مول دو دي اكسجين. شنو معنيتها 1 مول دو دي اكسجين؟ حنايا ديجا قرينا وعرفنا ان مول هو باكي. اون مول هو ان باكي. وقلنا ان باكي شحال فيها من نومبر دو موليكول ولا دونت موليكول O2. يعني هنايا عندنا واحد لي موليكول غاز ديال دي اكسجين. شحال عندي منهم؟ عندي 6.02 في 10 أس 23. هنا عاوتاني عندنا 1 مول دو CO2 ثنائي اكسيد الكربون. يعني هنايا عندنا موليكول دو CO2. شحال هو هاد لو نومبر دو موليكول اللي كاينين هنايا؟ هو 6.02 10 على بيسونس 23 موليكول دو CO2. بالنسبه البوطي اللي فيها H2 ديهيدروجين شحال فيها من موليكول؟ فيها حتى هي 6.02 10 على بيسونس 23 موليكول H2. علاش؟ حيت عندنا اون مول. متفقين؟ دونك في التجربه الا كنا سو même pression au même température tous les gaz en même volume. يعني تحت واحد نفس الضغط ونفس درجة الحرارة. يعني الضغط اللي مطبق على هذه نفسه مطبق على هذه نفسه مطبق على هذه القنينة، ودرجة الحرارة اللي مطبق على هذا البوتاي نفسها لا ميم اللي مطبق على هذه ونفسها اللي مطبقه على اخر قنينه. يعني كلهم مطبق عليهم نفس الضغط ونفس درجه الحراره. دونك الا كان عندهم نفس الضغط ونفس درجه الحراره وميم كونتيتي دو ماتيير كلهم 1 مول 1 مول 1 مول، دونك هنايا تو لي غاز تسمى فوليوم مولير. فوليوم مولير. علاش مولير؟ يعني فوليوم دان مول. يعني ان مول كوريسبون واحد لو فوليوم اللي هو ترمزولو في ام فوليوم مولير. متفقين؟ علاش مولير؟ حيت هنا عندنا 1 مول هنا 1 مول هنا 1 مول، ولكن باش يكون عند هاد لي بوطي كاملين ميم فوليوم مولير في ام خاص يكون عندهم كاملين تطبق عليهم نفس الضغط ونفس درجه الحراره ميم بريسيون اي ميم تمبيراتور. دونك سي كوا الفوليوم مولير؟ لو فوليوم مولير سي لو فوليوم اوكوبي بار اون مول. يعني اوكوبي يعني بار اون مول. شحال؟ 1 مول. يعني هنا 1 مول 1 مول 1 مول. وقلنا ان مول كوريسبون ل 6.02 10 على بيسون 23 موليكول اللي عندنا هنايا. Donc, c'est le volume occupé par une mole de n'importe quel gaz pris dans les conditions définies de température et la pression. يعني خاص يكون عندهم même température même pression. Exemple. اكزامبل مثلا هاد لي 3 بوتاي الاولى بروميير بوتاي اللي فيها O2 ولا دو بريسيون ان اتموسفير، حتى هادي خاصها تكون مطبق عليها واحد البريسيون ديال ان اتموسفير، وحتى هادي خاص تكون مطبق عليها بريسيون ديال
ان اتموسفير. ولا كانت عندي هاد البوطي بروميي بوطي عليها 20 دوغري سلسيوس، دونك حتى لا دوزيام خاص تكون عندها 20 دوغري سلسيوس، وحتى لا تروازيام يكون عندها 20 دوغري سلسيوس. الا كانوا كلهم ثلاثه بيهم مطبقين عليهم نفس الضغط ميم بريسيون او ميم تمبيراتور، دونك اوتوماتيكمون كاملين عندهم ميم فوليوم مولار، يعني نفس لو فوليوم اللي هو 24 لتر اللي هو l'unité ديال الفوليوم. مولار يعني بار مول. متفقين؟ هادي شنو تنسميوها؟ هادي تنسميوها كونديسيون اوردينير دو لا تمبيراتور اي دو بريسيون. يعني كونديسيون غناخدو سي، كونديسيون اوردينير غناخدو سي، اوردينير او دو لا تمبيراتور تي et de la pression P. يعني ملي تنكونوا في لي كونديسيون اوردينير دو لا تمبيراتور et de pression، شنو تنقصدو بكونديسيون؟ يعني يكون عندي P تساوي ان اتموسفير و T تساوي 20 دوغري سلسيوس. اوتوماتيكمون لو فوليوم تيساوي لنا 24 لتر بار مول. يعني الا كنا تنخدمو في لي زيكزارسيس وقال لينا غير d'après les conditions ordinaires de la température de la et de P تساوي un atmosphère ou T تساوي 20 degrés Celsius. automatiquement le volume تساوي لنا 24 litres par mol. يعني الا كنا تنخدمو في لي زيكزارسيس وقال لينا غير d'après les conditions ordinaires de la température de la et de pression، وما قالوليش شنو هما لي كونديسيون، خاصني نكون عارفاها انا. يعني غير ملي نشوف condition ordinaire de la température de la pression اوتوماتيكمون غادي نعرف بلي راه عندي لا بريسيون تتساوي 1 اتموسفير ولا température تتساوي 20 degrés Celsius. يعني لو فوليوم مولار غادي يكون هو 24 لتر بار مول. متفقين؟ ولا قال لي في ليكزارسيس ان راه عندنا واحد لو فوليوم مولار اللي هو 24 لتر بار مول، راه غادي نعرف راه انا خدامه في لي كونديسيون اوردينير. يعني في لي كونديسيون اوردينير يعني عندي بريسيون 1 اتموسفير ولا تمبيراتور عندنا 20 دوغري سلسيوس. متفقين؟ بالنسبه لكن عاوتاني كان عندنا بريسيون ان اتموسفير et la température تساوي 0 degrés Celsius، automatiquement غادي نكونوا في les conditions normales de la température et de pression. يعني غادي نكون في la condition normale de température et pression. يعني في les exercices دوني في les données. متفقين؟ هاد لا ريلاسيون هادي خاصنا نعرفوا انها ابليكابل غير بور لي غاز. يعني الا كانت عندنا سوليد ولا ليكيد ما غاديش نطبقوا هاد العلاقات. هاد العلاقات نطبقوها الا كانوا عندنا لي غاز. يعني اننا ممكن نديروا واحد الريزومي فهادشي كامل اللي كنا شفنا في لا كونتيتي دو ماتيير. اول علاقه باش نحسبوا ان هي نومبر دونتيتي سور لو نومبر دافوغادرو. وما نساوش ان لو نومبر دونتيتي سي ان نومبر يعني ما عندوش وحده 100 زينيتي. وبالنسبه ل n اللي هي لا كونستانت دافوغادرو هي 6,02 10 à la puissance 23 مول موان 1. ودائما لا كونتيتي دو ماتيير الوحده ديالها مول. كاينه العلاقه الثانيه اللي شفناها هي لا ريلاسيون اونتر لا ماس اي لا ماس مولير. لا ماس الوحده ديالها هي الغرام، لا ماس مولير الوحده ديالها غرام بار مول. وتوجور لا كونتيتي دو ماتيير الوحده ديالها المول. اخر علاقه اللي شفنا دابا هي ان تساوي في سور في ام. في الوحده ديالها لتر و في ام لتر بار مول. في ام قلنا كاينين دو على حساب لي دوني شنو عندنا اش من كونديسيون خدامه فيهم، يعني على حساب ليكسبيريونس اللي داروا. وان دائما الوحده ديالها هي مول. دابا نقدروا على لا دونسيتي. لا دونسيتي ديجا قريتوها في بروميير اني كوليج. تعرفوا ان لا دونسيتي دي كامل اللي كنا شفنا في لا كونتيتي دو ماتيير. اول علاقه باش نحسبوا ان هي نومبر دونتيتي سور لو نومبر دافوغادرو. وما نساوش ان لو نومبر دونتيتي سي ان نومبر يعني ما عندوش وحده 100 زينيتي. وبالنسبه ل n اللي هي لا كونستانت دافوغادرو هي 6,02 10 à la puissance 23 مول
moins 1. ودائما لا كونتيتي دو ماتيير الوحده ديالها مول. كاينه العلاقه الثانيه اللي شفناها هي لا ريلاسيون اونتر لا ماس et la masse molaire. La masse الوحده ديالها هي الغرام، la masse molaire الوحده ديالها غرام par mol. و toujours la quantité de matière الوحده ديالها المول. اخر علاقه اللي شفنا دابا هي n تساوي v sur vm. v الوحده ديالها لتر و vm لتر par mol. vm قلنا كاينين دو على حساب لي دوني شنو عندنا اش من كونديسيون خدامه فيهم، يعني على حساب ليكسبيريونس اللي داروا. و ان دائما الوحده ديالها هي مول. دابا نقدروا على لا دونسيتي. لا دونسيتي ديجا قريتوها في بروميير اني كوليج. تعرفوا ان لا دونسيتي دي اشنو تتساوي؟ هي رو سور رو دو لو. متفقين؟ وان رو دو لو راه هي شكون عارفينها، الكتله الحجميه ديال الماء راها معروفه غنيه عن التعريف. دونك الا بغينا نحسبوا لا دونسيتي